ناس. اخيرا يا مرات عمي. بقولك ايه يا عمك اكرم، اول ما قال لي شيماء متقدم لها عريس لسه بقول يا رب تمم لهم بخير، مروحه السقف وقعت على دراعي. يا لهوي نحسي يا بنتي من يومك بومه، مش ممكن. ايوه يا ابله فعلا لازم في يومك يحصل مصيبه على دماغك، بس يا رب يتمها على خير المره دي يا ابله. ما انت بقى يعني العريس ده خلاص هنمسك فيه بايدينا واسناننا. ايوه نعمل كده. عرسنا القمر اسمه ايه؟ روبي. روبي اسمه رباب؟ ما روبي دي دلع رباب معروفه يعني. لا يا ابله روبي حاجه كده مزيكا. ان شاء الله ليله تينا على دماغك يا شيماء. قول يا رب يا ابله. ما تقطعيش بقى يا بنت في ايه. الله. بس يا انا ابي خايفه قوي يا ابله، احسن المره دي برضو يطفش زي اللي قبله. ما انت مش ماشيه بالقاعده اللي انا ماشيه بيها. اللي هي ايه؟ الجمال جمال الروح. لا الجمال جمال الشكل معروفه. انت عمك اكرم اتجوزني عشان شكلي. انا حددت شكلي بس تحت ليه؟ في ايه؟ محدده الايقونه اللي هنعمل فيها. ما تستخبيش بقى معايا. معلش يا ابله. عشان كده مرات عمك بقى عامله لك مفاجاه. ايه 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 يا ابله؟ جايبه لك خبير التجميل اللبنانيه تعمل لك الميك اب يا عروسه. وليه التكاليف دي يا ابله؟ ما موجوده سحر شقاوه عملت لزميلاتي في المعهد الثانيه كشري وصافيه دعبوله. دي اسامي مسجلين خطر اللي انت بتقوليهم دول. وبعدين شقاوه دي تيجي تعمل لك ميك اب ايه؟ تتشقلب لك في وشك؟ في ايه؟ خلي عندك روكي شوية. بقولك لبنانية ماشي، وبعدين زمانها على وصول ماشي. اللبنانية بتتصل اهي. استني اللبنانية ماشي. هلا والله حياتي، ايش اخبارك؟ وينك؟ يا ابله ده خليجي. إيه والله؟ اه والله. ايه انت فين دلوقتي؟ احكي لي. إيه يا ابله ده صعيدي. إيه مش هتدق على اللغة؟ في ايه؟ اعرف ايه الدنيا؟ بقيتي فين؟ على باب اللوكاندا؟ طيب خلاص خشي قولي لهم مدام اميرة. اه يلا باي. الست داخلة دلوقتي. ها؟ ولا تتكلمي ولا مش عارفة ايه ولا اسمع حسمة، تعرنيش قدامها. تمام؟ تمام. بونجور صبايا. والله اشتقت لك مدام امير كتير. كيفك؟ بطلي لعب بطلي لعب بطلي لعب. اهلا اهلا. بتنور يا ابنة. عقبالك يا جزمة عقبالك. احب اعرفك الحمد لله واستغفر الله العظيم يا رب العروسة. اهلا اهلا عروس. اسمها شيماء. اعرفك خبيرة التجميل اللبنانية دكتورة نادين شلبانة. اهلين يا بنتي. الايه يا بنتي انتي قاصة الفستان الشراشيب باينة، لمي نفسك بقى عيب كده. ماشي. دكتورة شلبانة احب اقولك ان انا جبتلك كل الماتيريال اللي طلبتيه مني وحطيتلك الماسك على العروسة. ايه بس هيدا منه ماسك الحليب يلي طلبته منك. ما هو الصراحة انا رحت للراجل قال لي مفيش حليب، في جبنة براميلي ينفع؟ قلت له هات كل ابيض وبيتفرد. ايه ايه بنجرب بنجرب. والله الست نفسها حلوه، اديها حته. شو انت مش قلت بنجرب ولا ايه؟ بتعملي ايه؟ بلا بتعملي ايه هدي؟ ايه بلا بلا نيله على دماغك. ايه يا بت في ايه؟ لمي نفسك. ماشي. اسفين جدا مدام شلبانه. ولا فتوش تبوله. ايه راح نبلش بالعروس. عروس انا بحب الميك اب كتير يكون طبيعي. فينا نحط ميك اب كتير بسيط. يا لهوي غطوني وصوتوا غطوني وصوتوا. مين بقى ميك اب بسيط؟ لا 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 احنا عندنا العروسه يا حبيبتي احمر واخضر واصفر وبدرعين وبدرعين وترتر مش كده ولا نتنا. ايه يا بنتي في ايه؟ معلمه يا ابله ازاي تمشي على وشي؟ ده انا اللي هاجي امشي على وشك اسفلتهولك. لمي نفسك. ماشي.
احنا اسفين جدا مادام شلبانه. ولو مكانك بدبس الرمان. ايه ايه عروس روقي شوي، رح نعمل كيف ما بدك اياه. فينا نحط رموش طويله تتبان رموشك مثل رموش الجمل، وفينا هيك نحط شويه كحل هون تتبان مثل عيون البقر. ده اكيد الميك اب بتاعي انا صح ولا ايه؟ استاذ ميك حيوانات بتتقال، فمعلش ده بتاعي انا بقى، ما تجيش عليا. ولا رح اعمل لك اشياء كثير مميزه، رح اعمل لك الميك اب يلي انت حاساه يا في حاجات تتحس وما تتقلش، وان قلت اطلبها والمصحف ما بلاقي ماسي. مهضوم كتير. نور يا حاجة عجة. صحيح شايفة الأنوثة يا بنتي؟ طب ما أنا قدامك أهو يا أبلة أنثى. دي أنثى يا بت، الأنوثة في الدم وراسة، مش زيت مدلوق في الطاسة. الله الله والله. ايه ايه مدام، فينا نبرز البونز هون تبعك. والله شوي. أي بروز أكتر من كده هناخد مخالفة، ف عديها بقى عشان احنا ماشيين كده بالدعاء بتاع ربنا. ايه فيلا. ايه ولا ولا منقوشة ساعتك. هتقولي أقول لك على طول، مش هقف. ايه ايه عروس، فيني اعرف عريسك قصير ولا طويل؟ لا يا حبيبتي، مش معنى ان احنا ضحكنا مع بعض ضحكتين وتسيرنا ان انت تساليني بقى عريسك طويل ولا قصير، تخين ولا رفيع، وتقومي خاطفه مني. شغل البنات ده يعني انا عارفاه، مش كده ولا ايه يا مرات عمي؟ اعدامي مرات عمك يا شيخه، بلعها بتدفح الرز بلبن، ده هياخد منك ايه؟ انا عايزه افهم، بتقول لك عريسك طوله ايه؟ طويل قصير جدي ماشي في الارض؟ ما تقول لها القرف ده. اسفين مدام جالي بالموز. اتفضل. ايه ده في ايه؟ مدام شلبانه. ايه ايه ولا ولا زيت زيتون. عروس انا بسال تعرف اذا عريسك كتير قصير ما فيكي تلبسي هاي هيلز، بتلبسي اشياء فلات مثل سليبر. انا امنيت حياتي يا قبلة البس سليبر في فرحي. انا هلبسهولك في وشك السليبر ده. الله العظيم تلاتة، انتي مش بني ادمه، مش مهم. هلم البلتكانه اللي انتي عماله تعمليها دي، لمي نفسك بقى. حاضر. وين بدنا نبلش صبايا؟ في الأوضة، في الأوضة عندي. إن شاء الله تبتدي تمحاري في وشها وتشوفي هتعملي إيه. لا يا أبلة، ده أنا العروسة، العروسة بتعمل ميك اب في أوضتها، معروفة يعني العروسة بتعمل كده. يا بنت أنت قصة عيش وأنت بتقولي العروسة. أنت عندك إحداث نعمة، في إيه؟ إيه ده؟ آسفين مدام شلبانة. ولا يلا عروس. يلا يا لهوي على عسل. سكر محلي محطوط على كريمة. بصل مقلي محطوط على بصارة. غوري غوري غوري. ايه ده ايه ده ايه ده بيت، في عيل واخدها تحتيك، يلا امشي.